سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ ياك لاباس؟ اش اخباركم؟ غبت عليكم، ايوا مع الظروف وهذا. اليوم جيت وجبت معكم الجديد. اختكم مسافرة وبغيت نشارك معكم التسافيره ديالتي. انا مسافرة للشمال، انا هنايا في كابو نيغرو، يعني في واحد المجمع اللي هو غزال البنات، مشهيتكم فيه كيف ما شفتوا. انا هنايا دابا انا في البالكون، انا نشارك معكم حتى على هنا على برا كيف ما شفتوا البنات. انا خدين حنا هنايا هاد l'appartement هنا في ال deuxième. كيف ما شفتوا يعني واحد المجمع اللي هو غزال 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 بزاف البنات. انا في العنوان غنكتب لكم السمية ديال هذا المجمع، انا حيت ما تتلف ليا السمية ديالته. كاينه في كابو نيغرو. انا غنشارك معكم حتى الدار الدخلة ديالتها. انا هنايا كاين هنا الصالون وهو اللي خارج فيه هاد البالكو، يعني راه كبير كيف ما شفتوا. دايرين فيها الطبيله والكراسه، دايرين فيهم هنا النشاره اللي ناشرين فيها هكا الحوايج. كاين هنا الدخلة ديال الصالون، هذا هو الصالون كيف ما شفتوا هكايا، فيه طبيله الفوطايات وفيه هاد الفوطايات حتى هما. وكاينه هنا الكوزينة، واخا البنات الكوزينة راه مرونة باقا كاع ما جمعتها، قلت غادي نشارك مع البنات بعدا هاد الباطمه وداكشي. وفي العشية ان شاء الله ملي نكونوا غادي خارجين في الليل غادي نشارك معكم حتى la piscine والخرجه اللي كاينه على برا. وانا هنا دايرة كسيكسو كيف ما شفتوا، سنفور فيه، يعني حاشاكم وريتكم تاع الزبل. انا غنوريكم هنايا البيت نعاس، فيه دايرين فيه هاد البلاكار اللي هو غزال، وفيه هاد السرجم اللي تا هو تيطل في الاتجاه ديال البالكون كيف ما شفتوا. هذا هو البالكون، شفتوا راه كيف ما قلت لكم راه كبير. نوريكم البيت الدراري، هذا هو البيت الدراري، دايرين فيه هكا جوج ديال النوامس. انا استغليت هاد الفرصة، كلشي هابط la piscine وانا سالسه نصف الغدا. ودايرين هنايا هكا تهني، هنا دايرين بلاكار، يعني ناشره فيهم الكسيوات اللي كنخافهم هكا يتكمشوا ليا. وفيه هاد الشريجو هنايا كيطلع على الدخلة ديال ال meuble، شوف هذه هي الدخلة ديال ال meuble هنايا. وهادو الدريجات كما قلت لكم حنا راه في ال deuxième. ايوا وهذا مكان البنات. ان شاء الله في العشية نشارك معكم ملي نكونوا غادي خارجين هكا في العشية ان شاء الله غادي نشارك معكم حتى فين كاين الاتجاه ديال la piscine، وندير معكم واحد الجولة اللي هي خفيفة. وقبلوا عليا البنات، وشكرا لكم على انكم كتبعوني. يلا البنات حتى العشية ان شاء الله وندير لكم واحد الجولة خفيفة في جيت la piscine وفي المجمع على برا.